وصول عصارة بطيئة، عصارة بطيئة مال فواكه. العصارة البسيطة طبعا بها مواصفات كذا، وينصحون بيها افضل من العصارة السريعة، انه تحافظ على القيمة الغذائية مال هاي الفواكه. هاي على صفحة شركة سيلفر كريست، عصارة بطيئة كامل مواصفات شركة سيلفر كريست، ألمانية مال بالة، مستخدمات بأوروبا، نسبة النظافة 98%. استاذ شوف لي النظافة، كلش حلوة، تجي بكارتونتها وملحقاتها الكاملة، كلش حلوة، وطريقة الشد مالتها جدا سهلة. شوف لي هاي استاذي، هذا القفل، هذا قفل الأمان، يعني لازم إلا تشدها كامل وتخلي هذا القفل الأمان على الخط يلا تشتغل، لأن اكو هنا حساس مال أمان. تخلي الفواكه من هنا تتفحن، راح تنزل العصير، ومن هنا راح تطلع شو اسمه، هاي القشور، الالياف مالتها مال الفواكه. كلش حلوه، قطعه حلوة وعملية ومنزليه والمانيه مال باله، ومستخدمات باوروبا، نسبه النظافة 98%. سعر القطعة اخو البلاش، سعر القطعة 45,000 وتوصيل 3000 دينار إلى جميع المحافظات. للحجز اكتب رقمك وعنوانك، وثاني يوم توصل الطلبية. أهلا وسهلا بكم.